اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في جولة جديده. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم المحل ديال l'acier inoxydable ديال عمي عبد الله. المهم هنايا المدينة لداخل، الجهة اللي كتطلع يعني للسياغه. المهم هاد الجهة اللي فيها هنايا الجلالب التكاشط المعروفة في المدينة. بالنسبة لهاد المحل هو اللي متلاصق معاه محل ديال عمي عبد الله اللي كيبيع، ها هو هذا هو المحل exactement اللي كيبيع l'acier inoxydable. داكشي عنده زوين، كيبيع حتى الحزامات، المهم اللي بغيتو، المكياج، المهم اللي بغيتو، الزيوت، وعنده داكشي رائع البنات. وكان عيط لي باش نصور عنده. المهم راني جيت هنا كيف ما كتلاحظوا معايا وبغيت ن partager معكم. بالنسبة غادي نبدا معكم هنايا بهاد الخلاخل بحال هكذا ديال الرجلين، الثمن ديالهم 15 درهم. ها نتوما كيجيو بحال هكا على هاد الشكل. وقبل ما ننسى ما تنسونيش خواتاتي الحبيبات ب like وال partage مع الاهل والاحباب. الله يفرحكم، الله يجازيكم بالخير. شكرا بزاف على المساندة ديالكم. غادي ندوز معكم، نبدا معكم هنايا بهاد السناسل. المهم تقريبا كاع السناسل هنايا داير لهم 30 درهم. كاين ديال ال clou، كاين ديال الفراشات، كاين ديال، المهم راه عنده بزاف ديال les modèles اللي بغيتو البنات، كلشي 30 درهم. كاين ديال الجاكوار كذلك، هنايا كذلك هادو ديال الوردات 30 درهم. كاين هادو ديال الفان كليف، زوينين هادو نتاع الفان كليف، فيهم كاع les couleurs، بحال مثلا البنات الصغار اللي كيبغيو هكا يعني يديروا، المهم يديروا هكا اللوينات. كاين المهم راه عنده هنا السنيسات زوينين. هنا كذلك غادي ن partager معكم هاد الشريطات بحال هكا، هادو كيتمشاو ثلاثيين. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا الثمن ديالهم 60 درهم. صراحة هاد المحل ديال عمي عبد الله والله القسم احسن محل شفتو كي partager يعني وكيبيع هاد الشيء ديال l'acier inoxydable، عنده داكشي زوين. بالنسبة هنايا les ensembles ديال البنوتات الصغيورات صحاب الاعدادي وهداك كيبغيو هادو بحال مثلا تاع هيلو كيتي. هنا كيف ما كتشوفوا معايا تاع الفان كليف. كاين هاد السلسلات نتاع الخريشيشات حتى هما 30 درهم. ها نتوما كاين هادو كذلك هنا كيف ما كتلاحظوا معايا تقريبا كاع السناسل دايرلهم 30 درهم. اللي وصل معنا حتى لهنا ما تنساونيش ب like وال partage. اللي اول مرة كيشوف القناة ما تبخلوش علينا بالاشتراك باش دائما توصلوا بكل ما هو جديد. ومرحبا بكم معايا والف مرحبا. هانتوما كنحاول نقرب لكم هنا كيف ما كتلاحظوا معايا سناسل اللي زوينين 30 درهم. وكيف ما قلت لكم النعت راه باين، كتدخلوا للمدينة لداخل. هانتوما البنات راه النعت يعني راني حطيت لكم في اول فيديو، غادي نولي نعاود في اخر la vidéo. راه en face صرف العملات، الطريق اللي كتطلع للجهة فين كيبيعوا التكاشط والجلب، بحال اللي غادي تمشيو بحال اللي غادي تطلعوا للسياغه. كاين هادو سنيسلات نتاع اللويزه حتى هما زوينين، حتى هما 30 درهم. كاين هادو كذلك يعني الموديل اللي بغيتوه ب 30 درهم و l'acier ديالو زوين. انا هذا شحال كنت كنشري عليه صراحة، ما كيدير لا حساسية لا والو. انتوما تخيلوا معايا البنات هذا المحل ديال عمي عبد الله فكرني بشي ذكريات ملي راني نقرا في ال sixième année وانايا كنشري عليه. كنت انايا اختي الله يذكرها بخير، كنا دائما غير كنخرجوا من القرية كنجيو عند البنات، كان يبيع الزيوت، كيبيع بزاف د الحوايج. كانت كتعجبنا نشريو عليه الزيت نتاع الكوك، كانت تعجبنا كنا نديروها ماسكات في الشعر. كان هو الوحيد اللي كيبيعها يعني بثمن معقول، اما الاخرين كانوا دائما كيزيدوا فيها. هنا كذلك الشمارات، عنده الحلقات نتاع الحضور يعني نتاع العراضي نتاع، المهم الشمار هنايا كاين ديال 120 درهم اللي كيديروه على التكاشط يعني النساء. بالنسبة هنايا les bracelets هنا كيف ما كتلاحظوا معايا هادو ديال كاين ديال 40 درهم وكاين ديال 30 درهم. عنده les bracelets اللي بغيتو كاع les modèles، كاين ديال كارتي، كاين هذا ديال الكلاش، هانتوما كاين ديال كارتي اللي بغيتو. بالنسبة للخواتم عنده ديال 10 دراهم وكاين ديال 20 درهم يمكن. المهم بالنسبة للخواتم تاع 10 دراهم هما هادو كيجيو مع les montres زوينين. كاين هادو كذلك ديال البنوتات الصغيورين، هادو اللي فيهم هكا قلوبه. بنات يلا طلعوا لنا هاد la vidéo العدد كبير من اللايكات، تساعدوا معنا. اقسم بالله كنضرب مسافة ديال الطريق، تساعدوا معنا ما فيها باس. ديروا لنا واحد like وال partage مع الاهل والاحباب اكيد، ونتعاونوا جميعا ان شاء الله. بالنسبة لهاد les modèles هادو كذلك هادو زوينين، حتى هادو 10 دراهم. كاين كذلك هادو ديال العنق، هادو هنايا كيف ما كتلاحظوا معايا هانتوما. فيهم كاع les couleurs، بغيتو noir، بغيتو bleu marine، المهم اللي بغيتو. هنا كذلك كنحاول نزومي لكم هكا باش تشوفوا les bracelets بحال هكذا زوينين هما. هاد l'acier هذا يبغي غير يعني تحافظوا على الحاجه، واخا هكذا يعني كيقولوا ما ديروش جافيل، ولكن من الاحسن ما تقيسوهمش بجافيل. عاد البارفان شويه، اما جافيل ما ننصحكمش يعني تصبنوا بيهم. اي حاجة راه كتبغي يعني تحافظوا عليها، ديروهم مع les montres. الانسان غير فاش يكمل يعني الصوالح ديالو، الغسيل تاع المواعين ولا يجي خارج ولا المهم حتى الايدي تكون ناشفه. صراحة زوينين، فيهم منظر رائع. هنا بالنسبة للخواتم كاينين اللي غاليين بحال هكا، ماشي يعني غاليين وانما يعني عنده ديال 10 دراهم وعنده ديال 30 درهم. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا هادو كذلك، هنا كيف ما كتلاحظوا هادو زوينين يعني زايدين في الثمن، فهمتوا؟ المهم بالنسبة كذلك هاد les modèles كاينين هنايا ديال الكلاش، ديال ديك اليبره نتاع ال gourmette، يعني كلهم فيهم يعني كاع الموديلات اللي كاينين في الذهب كاينين هنايا في هاد l'acier. هانتوما داكشي باش سماوه بديل الذهب. هانتوما بالنسبة للسلسلة نتاع الفان كليف فيهم كاع اللوينات، كاين هادو ديال القلوبه. المهم راه عنده تبارك الله اشكالات متعددة نتاع السناسل. Les gourmettes غادي نبارطاجيهم معكم. صراحة وشنو غادي نقول لكم، واحد المحل اللي رائع حتى بالنسبة للبنات اللي بغاو الزيوت نتاع الشعر، راه كيبيعهم يعني باثمنه مناسبة وفي متناول الجميع. عند عمي عبد الله واحد المحل رائع البنات، راه تقريبا كيكون عامر. انا راه جيتو يعني بكري باش هكذا نقدر نصور. هنا غادي ندوز معكم للجهة ديال هادو les gourmettes 50 درهم. شوفوا موديلات صراحة زوينين بزاف. بالنسبة لهادو راه واخا تدوشوا بهم ما كيوقع لهم والو، لانه تا ماما كانت déjà يعني العام اللي فات شرات عليه واحد وصراحة باقي زوين. هانتوما هادو les modèles كلهم كاين، هادو des ensembles بحال هكا تاع ديك اليبره ديال الكلاش. هانتوما هذا ديال ديك اليبره معاه ال gourmette ديالو، les boucles و la bague. المهم راه عنده كاع les ensembles اللي بغيتوهم. كاين هاد النوع بحال عفوا مثلا بحال هكذا. خواتاتي الحبيبات اللي وصلت معنا حتى لهنا، ما تنساناش ب like وال partage، الله يجزيكم بالخير. كنبغي دائما نذكركم حتى حنا راه كنضربوا مسافة ديال الطريق، ما فيها باس الا تعاونتوا معنا، الا تساعدتوا معنا، والله يجزيكم بالخير ان شاء الله. فهنا كيف ما قلت لكم المحل شوفوا ما شاء الله راه كبير وفيه مستلزمات التجميل كلها، راه تقريبا كيبيع حتى les plaques. المهم راه عنده كل شيء، اجي وغادي تشوفوا. بالنسبة هنايا les boucles الكبار هانتوما البنات، المهم كانوا تما واحد زوج تاع النساء ما بغيتش نقبضهم. بالنسبة للمحل راه كبير. بالنسبة لهاد les boucles dorées هنايا هادو ديال الحضور 30 درهم. هانتوما زوينين هادو ديال العراضه، تكوني حضاره هكا في شي عرس اولا في شي مناسبة، صراحة زوينين هادو. كذلك هادو حلقات هكا نتاع اللويزه، هانتوما كيف كيجيو بحال هكا، هادو 20 درهم. وبالنسبة للنعت فراه باين، كتدخلوا مع المدينة الجزاره كتدخلوا نيشان بحال اللي غادا تمشيو الجهة ديال اللي كيبيعوا تكاشط والجلالب. ها نتوما en face لصرف العملات. وحتى لهنا كينتهي la vidéo ديالي، ما تنساونيش ب like وال partage. بسلامه عليكم.